خواتاتي، مرحبا بكم في mini vlog. اليوم ان شاء الله راني طالعه لاكادير وفلا، قلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد mini vlog صغير وتكتشفوا اللي ما عمرو جا لاكادير وفلا باش يكتشفها، يشوفها كيفاش دايره. هي تبارك الله غزاله، راكم عارفين هي راه في الجبل، كيبان اكادير كامل، ولكن طلعنا ليها دابا غير بالنهار. كما كتشوفوا راه البحر، انتم حنا دابا راه طالعين مع الجبال، هي الطريق ديالها شوية في الجبال. انتم شوفوا راه البحر فين كاين، المرسى. الصراحة التقاليه بالليل كتبان بزاف. انتم راه تبارك الله، انا راه شوية كنخاف من هاد المرتفعات، والله العظيم. الجو غزال الصراحة التقال. غير هي فيها الطلعة، حنا قربنا دابا. التليفريك راه هو كيجي من التحت كيطلع لاكادير وفلا، اللي كيركب في التليفريك كينزل في اكادير وفلا. انتم راه حنا دابا طلعنا هنايا لاكادير وفلا، راه صلحوها، ما كانش الصراحة بحال هكا، ولكن صلحوها surtout منين دار هاد التليفريك راه قادوها كما كتشوفوا غزاله تبارك الله. اكادير كامل كيبان، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. حنا surtout بالليل كتعمر هي بالليل، دابا حنا جينا لها غير بالنهار كما كتشوفوا، وراه فيها الناس تبارك الله. شوفوا تبارك الله الديور كتبان اكادير كاملة تبارك الله، تبارك الله كتبان راه تقادت ومازال راه كيصلحوا فيها تبارك الله، لقينا شي اصلاحات مازال كيقادوا فيها. احنا دابا قربنا للبحر، شو البحر شو على منظر. عندك جاد اشي شو مارينا المرسى كلشي كيبان من هنايا. ديكور بالحق، اللي بغى يدي شي souvenir صافي. شو تبارك الله ما شاء الله، هادو كيقولوا لهم كوني وقيلا صغيورين الجبجات جا صغيور عندك راني نخليه. شو تبارك الله المنظر هنا غزال بزاف، شوف ما شاء الله. بركات. هنا كيلبسوا اللبسات اللي بغا يتصور بهم ديال تمازيغت. مزال كتجي اللبسات. اجي جاد، راهو التليفريك. هنا كانت شي سهرة شدوا ليا واحد المنصة. جاد جاد. ديال التليفريك. لا ما كنشوفو الا واحد خصوص التليفريك. جادو اجي لهنا. فين كاين؟ شفتو؟ من بعد ما درنا واحد الجولة خفيفة كما كتشوفوا، دابا حنا راه دابا غير راجعين غنزلو نتغداو. كما كتشوفوا حنا دابا يلا غنزلو. صراحة غزال، ولكن كما قلت لكم راه بالليل عاوتاني حاجة اخرى عاوتاني. المهم غير بغيتكم تاخذوا واحد الفكرة، هو mini vlog كما كتشوفوا ونشاركوا معكم. وحنا دابا نازلين، دابا حنا نازلين. في الاول كتكون الطلعة، دابا حنا نازله مع الجبل، جات في الجبل هي. ونتمنى ان هذا mini vlog يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش اللي ما تابوني تابوني عندي، وما تنساوش تشجعوني، وكاع اللي شجعني شكرا بزاف بزاف، وديروا لي like وجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا بزاف بزاف على التشجيعات ديالكم، ونتمنى ان هذا ال mini vlog يعجبكم. bye bye.